السلام عليكم، رانا متواجدين في Tours 37 37000، رانا مع اسطورة كره القدم الجزائرية الخضر بلومي. واش رايك في هذو les 3 jours اللي فوتها هنايا في Tours والمبادرة اللي داروها الناس Tours؟ اولا السلام عليكم ومرحبا بكم. Ça fait 3 jours vraiment vraiment، يعني قلت انا البارح ولا je suis chez moi، والله تحسب راك في مستغانم ولا mosquée ولا معسكر entre frères. هنايا ما تحس كاع باللي راك يعني في à l'étranger. والله vraiment ما جعلنا قوري بازون ولا استقبلنا ولا ما رحناش عندهم، انا entre nous، voilà c'est tout. مسكا. مسكا. C'est des frères depuis X temps. Donc بالمناسبة نشكر المسؤولين رأسها عفيف الملقب بمصابيح علي. عفيف جابت فوق. يعني الاستقبال كان حار vraiment، يعني en dehors de ça اللي فرحنا الشبيبة هنا وكاع الناس اللي تسكن هنا l'étranger، جاو شافوا لعبنا deux matchs عمرنا ما لعبنا هنا. بارك الله، ان شاء الله ما تكونش. ان شاء الله تتعاود ان شاء الله. ان شاء الله، هذا هو ال plus. نقولوا لهم اللي la prochaine fois نكبروها ان شاء الله. ان شاء الله، doucement doucement on arrive. شكرا.